هذه مكنسة جديدة، طريقة حديثة. تبرم لحالها، بتكنس وبتنظف وبترجع على مكانها. مهم. ليك القطط مبسوطين عليها، قاعدين يمشوا وراها. ايوه. بتدور على الوسخ. سبحان الله على التطور التكنولوجي. بعد شوي بدل السيارة حتصير طيارة. يلعبوا القطط، عاجبتهم، مفكرينها لعبة. شوفوا هون في وسخ، هلا حتمشي عليه تشيله. قد ايه الجرنتي تبعها يا احمد؟ 3 سنين. يا الله، سبحان الله. هي ولا الرجل الآلي، الخادم الآلي اللي كانوا زمان يستخدموه. أيوة. بتدور لحالها وبتبرم وبتنظف. بس بتشيل الوسخ الناشف، ما بتنظف المي. الوسخ الناشف بتشيل. ايوه. تنظف الزاوية، مكان القطط هون كله، بيقعدوا القطط هون بهالمكان. نظف وساخة القطط. تطلع على السجاد كمان، تسحب الوسخ معاه. هتروح تشحن نفسها. بدها بتروح صح، لما يخلص الشحن